تقول له يابا هاي حرام، يسمع باذنه تقول له هاي حرام، ما يرتدع، يطلع لك 100 عذر. انا شو مسوي؟ انا شو عندي؟ شنو كذا؟ الناس كل شيء تسوي، ايش كذا كذا. يقول هذا اصم، ما جاي يسمع الحقيقة. شوف، صم عنده هذا لكن ما يسمع. عجيب. نعم، لهذا يكون الانسان دائما يعرف سبب الصمم، ليش يصير اصم الانسان؟ ليش ما يسمع؟ الحقيقة يا اخواني، الاستماع الى اللغو يؤدي الى عدم الاستماع الى الحقيقة. يعني هو يسمع شيء وما يسمع شيء، يسمع اللغو وما يسمع صوت الحقيقة، فهذا تراكم الاستماع، تراكم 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 يؤدي بيقول بعد ما يسمع.